الآن بنشتت بقاع الأرض يا علي يا علي. هل علي إله؟ لا إله إلا الله. حتى يسمع كل شيء؟ لا إله إلا الله. هل سيدنا محمد إله حتى يسمع كل شيء؟ علي رضي الله عنه وأرضاه بشر، ومحمد عليه الصلاة والسلام بشر. في حياتهم النبي عليه الصلاة والسلام ما كان يسمع اللي في البيت المجاور، إنما كان الله يوحي له يعلمه. وعلي رضي الله عنه وأرضاه في حياته علي إذا أحد ناداه من بعيد ما سمع. فهؤلاء أله هؤلاء باسم المحبة. فالذي يقول لك أن الرسول ما مات، والشهداء ما ماتوا، جعل هؤلاء آلهة. تريد الدليل؟ في الله لا إله إلا هو. فالحياة هي صفة خاصة بالله سبحانه، حياة أبدية. الحي الذي لا يموت هو الله. فمن قال أن الأنبياء والشهداء لم يموتوا جعلهم آلهة مع الله. إنما نحن أهل السنة نقول أحياء عند ربهم، أي في حياة برزخية علمها عند الله. أما الدنيا كل نفس، فإذا ما ذاق النبي والشهداء الموت في الدنيا متى يذوقونه؟ يوم يبعث الله الأرض ما عليها. نفهم القرآن فهم يقبلها العقل السليم، فهمها أبا بكر عمر عثمان علي الذين بشروا بالجنة، حتى لا نقع في الخطأ. الله يحفظك.